خلال هي الفترة اللي عم بحكي هلأ فيها رح يكون أكثر من 10 أطفال بدرعا ماتوا. أكثر من شخص من المرضى بالأمراض المزمنة مثل أمراض القلب وأمراض السكر رح يكونوا كمان ماتوا كونهم بلا غذاء وبلا دواء. أكثر من شخص مسن وعجوز ما عاد يقدروا ينطروا أكثر من هال10 أيام اللي مرقت وهن بدون أكل بدون شرب بدون دواء بدون أي شيء. حتى المونة يلي بالبرادات انتزعت وخربت لأنه درعا حتى مقطوعة عنا الكهرباء. الحليب يلي بصدور الأمهات جف لأنه الأمهات بدون طعام وبدون أي شيء وبدون دواء. درعا الآن معزولة بالكامل، ما في حدا من خارج درعا عم يقدر يمرق لدرعا ولأهل درعا أي شيء من المواد التموينية الغذائية أو من الدواء. نحن بنعرف إنه درعا محاصرة بالدبابات وممنوع الطير الطاير يفوت عليها. فبدي أسأل أنا هون منظمات حقوق المرأة، منظمات حقوق الطفل، منظمات حقوق الإنسان، شو عم تعملوا هلأ؟ وين دوركن؟ أهلنا بدرعا عم بيموتوا، شو عملتولن؟ شو عملتوا للأطفال والنساء والرجال؟ نحن ما لنا ناطرين منكن مقال يستنكر يلي عم بيصير بدرعا أو بسوريا، مقال خجول هون أو هون. نحن هلأ ما لنا ناطرين منكن لتحصوا وتقولوا قديش وصلكن أسماء وأعداد للقتلى فقط. نحن هلأ بالوقت الراهن منطالبكن تقوموا بدوركن وتضغطوا وتحطوا ثقلكن بالكامل على السلطات السورية لتسمح لكم انكم انتو تمرقوا المواد الغذائية والدواء لأهلنا بدرعا، لأطفال درعا يلي بدون طعام. كل دقيقة عم بتمر هي زيادة بعدد الناس اللي عم بتموت، كل دقيقة عم بتمر هي من مسؤوليتنا نحن إذا ما تصرفنا، مسؤوليتكم انتو إذا ما أخذتوا دوركم. أطفالنا وينهم؟ بالمآمر بدنا أطفالنا تكون؟ بدنا أطفالنا تموت وهي بحضن أمهاتها بدون أمهاتهم ما يقدروا يطعموهم أو يرضعون؟ لا تقولوا لا تبرروا إنه أنتوا حاولتوا تحكوا مع السلطات السورية وهي رفضت. إذا رفضت مو معناتها تقولوا نحن عملنا اللي علينا وتسكروا الباب وترجعوا، لا، لازم تضغطوا وتحطوا ثقلكم وتضلوا تقولوا مرة واثنين وثلاثة. انتو كأشخاص أخذتوا على عاتقكم العمل بهاي المنظمات تدركوا تماما شو يعني إنسان عم بيموت من الجوع أو من المرض أو من أي شيء تاني. انتو أكثر إدراكا لهي النقطة ومن باب المسؤولية عم خاطبكم تتصرفوا. أنقذوا أهلنا هنيك. الحكومة عم بتقول إنه هي ما عم تسمح لحدا إنه يدخل لأنه في عصابات وهي لازم تقبض على هاي العصابة المخربة بسوريا وبدرعا. ما في شي بيبرر لهي السلطات السورية في حال كان وجود عصابة بدرعا انه هي تعزل درعا وتقطعها عن المواد الغذائية والدواء لحتى تلقط هاي العصابة. فلبين ما تلقط العصابة بيكون مات نص الشعب هنيك او كل الشعب، ما بعرف شو رح يصير. وكأنه هن عم بيقولوا في حال لقوا دجاجة بمزرعة دجاج مصابة أو مريضة بفيروس، فمشان يتأكدوا إنه الفيروس رح يموت ويقضوا عليه بيقضوا على الدجاج كلياته. هل هذا الحكي منطقي ومعقول وإنساني؟ طبعا لا، انتوا بترفضوه. مشان هيك الحكومة والسلطات السورية ما لها أي تبرير تقول نحن ما فينا نفوتكم. اضغطوا عليهم، فوتوا الأكل والمي والدواء والمساعدات لأهلنا بدرعا هلأ، مو بكرة، هلأ مو بعد ساعة، كل ساعة عم بتمر. انتوا بتعرفوا قديش رح يكون في أعداد إضافية للقتلى. ما بدنا منكم بعد ما يفكوا الحصار تفوتوا وتشوفوا عدد الجثث الموجودة بدرعا. ما بدنا منكم بعد ما تخلص القصة وتصير المصيبة أكبر تفوتوا وتقولوا إنه في أشخاص أصيبوا بأمراض خطيرة من جراء الجوع ومن جراء استنشاقهم لرائحة الجثث المتعفنة المرمية بالشوارع. ما بدنا هذا الشيء. هلأ بهاي اللحظة بدنا منكم تساعدون، بدنا منكم تفوتوا لقمة أكل لطفل عم يبكي ليل نهار بده ياكل.
بدنا منكن تفوتوا الدواء لمريض سكر. اسمكن هو منظمات حقوق الإنسان، والإنسان هنيك عم بيناديكن. الإنسان بدرعا بأمس الحاجة لإلكن، فتصرفوا وساعدوا الناس هنيك قبل ما تزيد الكارثة الإنسانية. ويحيى الشعب السوري العظيم، وتحيا سوريا حرة وآمنة.